الكبير. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا هنا، نلتقي وإياكم في هذه الأمسية الكبيرة. هنا حارس المرمى ياسين بونو، أحد الحراس الكبار، نعم، من يتواجد هناك وبالتحديد هنا في هذه الأمسية الكبيرة. هنا حارس المرمى في هذه الأمسية الكبيرة. هنا حارس المرمى ياسين بونو، أحد الحراس الكبار، نعم، من يتواجد هناك مع فريق إشبيلية وأيضا مع المنتخب المغربي. صافرة ومنتخب المغربي لا زالت مستمرة في التسديدة، لكن بعد من حارس المرمى. نقل الآن أنس يحاول الآن لمصلحة المنتخب المغربي. الكرة الآن تعود مع سفيان مرابط، لكن إلى حارس المرمى. محاولة المرور بصورة ممتازة لا زالت مستمرة عند مشاركة للمنتخب. محاولة التقدم جانب اللاعب البديل شمالون. لاحظ الكرة الآن في منتصف الملعب. المدرب هنا المحاولة من رأسية، لكن الكرة إلى حارس المرمى. لذلك مقطوعة عادة الآن مرابط يلعبها، لا زالت مستمرة هذه الكرة. هل من هدف المحاولة؟ لكن الكرة بعد ذلك مقطوعة. الكرة بعد وليد ركراكي. لاحظ الكرة والمحاولة لا زالت مستمرة. هذه خطيرة يا أنس. الشغل في أرضية الملعب أكيد للاعبي المنتخب وأيضا مع المدرب وليد، في عمل، في شغل. الكرة لا زالت حاضرة. المحاولة والتسديد، لكن الكرة مرت محاولة خطيرة. هل من هدف؟ المحاولة زالت قائمة في الطرف الأيسر، لكن الكرة بعد ذلك عادت مقطوعة. انطلاقة أمامية، يا سلام على الارتداد بهذه النتيجة الإيجابية. كرة مستمرة، محاولة الآن. هذه محاولة في مكان التسديد. شاهدنا خطورة ماكينة الأهداف. نعم، عبد الرزاق حمد الله، هذه خطيرة، هذه محاولة. لاحظ الكرة والمحاولة رأسية، لكن الكرة مرت بجوار قائمة. الكرة مرت والإبعاد تواجد مع فريقنا. عبد الرزاق حمد الله، عادت الكرة الآن لحكيم يلعبها نقلة أمامية، لكن زياش يلعبها استلام الجانب. اللعب عن نتيجة رائعة للمنتخب المغربي وأيضا النتيجة رائعة. لكن الكرة الآن يشوفنا نتابع العرضية في محاولة الإبعاد من حارس المرمى ياسين. عز الدين يحاول، لا زالت قائمة الله على النقلة، لكن لا زالت مستمر. محاولة هذه خطيرة الآن. هي كرة المنتخب السعودي وأيضا المنتخب التونسي وبجانب مستضيف حارس المرمى الجوابي. يا سلام على أشرف حكيمي، انطلاقة في الطرف الأيمن. محاولة زالت قائمة في منتصف الملعب. حكيم زياش استلام في نقلة المنتخب المغربي في الطرف الأيمن. هذه خطيرة، هل من تسديدة، لكن بعد من السعودي وأيضا المنتخب القطري. لاحظ الكرة الآن عادت في منتصف الميدية، في محاولة والكرة بعد ذلك بتتخلص بصورة ممتازة. رولت مستمرة، لا زالت قائمة الآن، لكن الكرة عادت الآن في الطرف الأيمن. المنتخب جورديا تسديدة، لكن ياسين في الموعد. ياسين في الموعد لا يزال يحاول في اللقطة الماضية، لكن الكرة الآن تعود. هي محاولة الآن للقطة الماضية مع انطلاقة اللاعب سليم أملاح. سليم أملاح ما فيها شيء، ما فيها شيء في اللقطة. منتخباتنا العربية المتواجدة. لاحظ الكرة هذه خطيرة في محاولة. الله، محاولة لا زالت مستمرة. هل من رأسية، لكن الكرة عاد كيم زياش لعبها الكرة في الطرف الأيمن. انطلاقة أشرف حكيمي، هذه خطيرة. هل من عرضية؟ هذه الكرة لا زالت قائمة، لكن بعد ذلك الإبعاد. الكرة والمحاولة، لكن بعد من حارس المرمى لا زالت مستمرة. خطيرة أيضا المنتخب التونسي والمنتخب السعودي. لاحظ الاستلام، الله على المشاركة أكثر منتخب عربي مع تاريخه في المونديال، وأكيد المغرب اللي راح يشارك الآن للمرة السادسة. المنتخب المغربي. لاحظ الكرة، الله، المحاولة، الهدف الأول. الله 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 الله، الهدف الأول للمنتخب المغربي. نعم، بعد المحاولات من يدون في الشباك. بداية سريعة للمنتخب. من أبرز الأسماء عبد الرزاق حمد الله اللي عاد من جديد لقائمة. نقل الآن أنس يحاول الآن لمصلحة المنتخب المغربي، لكن إلى حارس المرمى. الكرة لا زالت حاضرة. المحاولة والتسديد، لكن الكرة بعد ذلك عادت مقطوعة. انطلاقة أمامية، يا سلام على الارتداد. عبد الرزاق حمد الله
عادت الكرة الآن لحكيمي يلعبها نقلة أمامية، لكن الأمية السلام على أشرف حكيمي، انطلاقة في الطرف الأيمن، محاولة زمن قائمة، حكيم زياش لعبها كرة في الطرف الأيمن، انطلاقة أشرف حكيمي، هذه خطيرة، علم العرضية، هذه الكرة لا زالت قائمة، لكن بعد ذلك الإبعاد، تاريخها في المونديال، وأكيد